شهدت مدينة القاهرة لحظات توتر بين جماهير الجيش الملكي وجماهير الترجي الرياضي التونسي، لكن ما لفت الانتباه أكثر هو الروح القوية التي أظهرتها جماهير الجيش الملكي، والتي أكدت مرة أخرى أنها ليست فقط جماهير فريق، بل جماهير تدافع عن اسم المغرب في كل المنافسات الإفريقية، حيث جاء رد جماهير الجيش الملكي قويا بعد الرسائل التي رفعتها جماهير الترجي أمام مقر الاتحاد الإفريقي لكرة القدم، والتي تضمنت عبارة النتيجة تحسم في الملعب وليس في المكتب، في إشارة إلى قرار منح تنظيم كأس إفريقيا للأمم 2025 للمغرب. جماهير الجيش الملكي لم تلتزم الصمت، بل أظهرت دعما واضحا للمغرب، واعتبرت أن ما تحقق جاء بفضل العمل والتنظيم وليس بقرارات خارج الملعب، وهو ما جعل الجماهير المغربية تفتخر بالطريقة التي دافعت بها جماهير الجيش الملكي عن بلدها في أرض مصر، وأثبتت مرة أخرى أن جماهير الجيش الملكي من أكثر الجماهير وفاء وحماسا في إفريقيا، وأنها تقف دائما خلف فريقها وخلف المغرب في كل المحطات القارية. ما حدث في القاهرة لم يكن مجرد توتر بين جماهير، بل كان رسالة واضحة أن جماهير الجيش الملكي قادرة على الدفاع عن فريقها وعن المغرب في أي مكان، وأن اسم المغرب يظل فوق كل اعتبار، وأن الجماهير المغربية عندما تتحد تكون دائما في الموعد، سواء داخل الملعب أو خارجه.